لازم نشيل هذا معه. وش هو؟ لا ما هو مرتبط فيه. ولا انا مرتبط. لا حبيبي مرتبط. لا. لا حبيبي مرتبط. غلطان يا صاحبي. طب ركز. غلطه. ركز عشان ما تفهم. غلطه. ركز عشان ما تدري. يعني زي هذه المفروض تكون هنا. ثلاث هذه تكون هنا في الواجهة. والله يشوف انا رجال. وهذه تكون هنا فاضية. هذه المفروض تكون فاضية يا اخوي. للجلوس. ايوه. انا افدى اللي يسمعني بسرعة. غير ملامح هذا. يلا انت يا اشتغل سريع. اشتغل سريع. ها؟ انتبه. اوه والله يكسر وجهك. البيض انفقش البيض. طلع ايه شو طبق البيض انفقش خشم ابليس اللي حطه هنا. نكت ابي اشوف خشمه. شباب من اللي كسر؟ من اللي كسر؟ كذا احسن. من اللي كسر؟ يلا شباب اسرع يا شباب. لا شكله بنسحب نومينيه. اسرع. هذا design هذا علي. شوف ما لناش دعوه. جميل جدا. ما لناش دعوه. تفضل عصاك. اللي عصاك. شوف زي هذه ما اشوف لها داعي تكون مقفلة، تكون مفتوحة كلها. ايوه صدقت. لا ما يمديها. يعني زي هذه المزهريه هذه تكون هنا، ما لها داعي تكون هنا. صدقت. زي هذه مثلا. لا هنا المشرف العام المفروض تكون هنا. عليك يا رجال. خلاص كذا خلاص غيرنا الديكور. يلا اشتغلوا يلا. غيرنا ايش رايكم ناخذ غيرناه خلاص. تعال غيرناه خلاص غيرناه الساعة 9 مع المعيدي غيرناه. لا على الطش كنت وياه. والله انا لين الحين انا ما اشوف اني بعد. والله غيرنا. والله ما خلاص والله انا غيرنا. والله ما عجب. ايوه هذا طلع ما له داعي. لا الله يرحم والديك. كاس العالم هذا وين المفروض يكون؟ حرام. والله لا غيره. والله ما تغير اكثر من كذا. والله ما تغير اكثر من كذا خلاص. ايوه طاح ينكسر مرة واحدة. صار عندي. هاي والله شو ابغى يطيح. الله ياخذ عقله. الله ياخذ عقله. الله اكبر. الله ياخذ عقل العدو. مع السلامة شباب، تصبحون على خير. انا نايم يا شباب. حسبي الله عليكم. حسبي الله. امشي روح نرقد. امشي روح نرقد. والله نروح نرقد. لازم يشيل شيء. شباب من كسر هذه؟ ليش تكسر يا علي؟ ليش تكسر؟ ما انت خايف من العصم؟ عصم ولا ظهر؟ شباب احد جاء هنا؟ احد سوى شيء؟ احد جاء هنا؟ اقول لك انت سويت شيء، كسرت شيء. شوف محسن سحب نفسه بطريقة سياسية سلسه. امشي. هيا مشينا خلاص. ايوه تبغى نشكك هنا ابو علي. ايوه عليك. حطه جنبه بالضبط. ايوه خلاص واضح انه هو ابو علي. واضح انه هو. اللي ساره ملت الجمعة على ولا عز الله ان اللي ساره ليلة الجمعة على ولا عز الله. ايش فيك؟ معليش بس انت بالقزاز. يعني حرامي عنده مهارة يعني. يا هجوس ريال ليلك الاهل ضواه واترك كثر التفكير والمناقر. كلها كذا. ها اخويا تبرى مني. الليالي علمتني دروس من دروس علمتني بان انا اول. لا نزل الزبالة وانت بكرامة. نزلها. نزل الزبالة. ايوه يقول لك يا علي. احسنت. لا تهني مثل النخل ما يجب الا تمر لاجل ما يزعل علي يا فلان ولا فلان. لا تهني مثل النخل ما يجب الا تمر لاجل ما يزعل علي يا فلان ولا فلان. صح عشان ما يعرفون ان يدي انا. يشكون انه يد واحد ثاني. ايوه حط البراد على اساس ان البراد يكسر. الله عليك. والله انك ما شاء الله حرامي محترم. قم ما شاء الله. على اساس انها اليد اللي لا سوتها. انا كذا خلاص. نشكككم ان البراد يتحرك، نشكككم ان البراد ياكل. يلا كنا البراد هو اللي يتحرك وهو اللي، يلا نرقد. ايوه خلينا نرقد على طول رقده سريعة عشان يمكن يقفطونا ذا الحين. يلا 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 خلاص. سم الله عدوك. لا والله ما لي نفس، ابغى انام وانا يكون لي نفس. يلا يلا يا شباب يلا يلا. اللهم المستعان. ما ادري عنه، امشوا امشي امشي براقب عشان ما حد يدري اشوف. امشي، لا الطمك بالصحن. امشي يلا تكفى، امشي يلا انت تكفى تكفى. ما حد فيه. يا ولد تكفى يا ولد. فرش اسنانك يا والد. خلاص خلاها تجي مدلدله على الكرتون لا عشان ما لك تطيح. لك لك. ايوه عشان ما تطيح على الكرتون اقصد. عرفت كذا. ماليش دعوة. كاني انا ما ادري من كسرها. ماليش دعوة. بقفطكم، بشوف انا بقفطكم ولا ما تقدر ما تقدر. وخر. خلينا نشوف. طيب دقيقة خلينا نشوف عشان نشوف الوضع يعني اذا أحد دقيقة جاي. عشان ما تقفطنا يا غبي. بسرعة. عشان ما نشك فيك. وين النوم اليوم؟ هناك مكان. والله ان نفسي في هذا. خلاص يا ولد تعال هنا يسد. صح. من غير مكان هذه؟ حطيت يدك. مين غير مكان هذه؟ كسر قزاز. مين المتهم؟ بصم الامر. مين المتهم؟ شوف في احد ولا لا؟ لا لا يدك. محترف انا عليك. ها صدتك صدتك يا والله ما لنا براد. داعي قبل البرايم. تتحرك اقول لك تتحرك. ولد اوتره قاعد ما لنا أوتره. داعي قبل البرايم والله. قاعد اوتر ما حد مرة ما لنا داعي. براد براد ما عليك. انا شفني الحين ما شفني انا وانا ادري، احس ان حسبت انه براد. قفلتك شوف كيف اربش الحين، اخليه يرتبك الحين، اخليه يتحرك زيادة. كنا دخل المدير. كنا دخل تحركت، المدير. قبضتك يا ابوي. ايش اللي صاير في المطبخ؟ قبضتك يا ابوي. ليش تكسرها؟ ايش اللي صاير في المطبخ؟ ليش تكسرها؟ ايش اللي صاير في المطبخ؟ تكلم، لا تسوي لي فيها الحين، لا تخليني جاوب على لا الأستاذ. تخليني احكك واطلع مارد. جاوب يلا على الاستاذ. بسرعة جاوب على جاوبني. الاستاذ. انا ادري انك انت ولكنك جاوبني. خايف. يلا يلا جاوب على تكلم، الأستاذ. ما راح نسوي حركات مدرسين، عرفت الجو إيه. يستغبون. ما بسوي لك شيء بس علمني. انا ما بسوي لك شيء، وعد من انت. شد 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 واطلع كذا كانك طلعت. يلا. تتكلم انا طالع. تكلم بسرعة. والله نصيحة لوجه الله، قل لي انا ما بعلمه، بقولني انا اسرع بكيفك. كيفك. بسرعة خليه يعترف يا علي. استاذ علي خليه يعترف. بقولني انا بسرعة. كيفك كيفك. من ها. اي اي اي. اجبره، اغره بالفلوس والدرجات، اغره اغره بالشاهي اللبتون والزعفران والقهوة. شاي ليش؟ الشاهي لا تدقق، الشاهي لا تدقق. شوف اغرق، قول بحط فيك شاهي وزعفران وهيل. شوف يمكن بحط فيك زعفران وهيل واعترف وفكنا يرحم والدك. ها جاوب جاوب جاوب، اصبر جاوب بسرعة يا ليل ابو تراب بسرعة. هو خلا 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 لين يجوا يتفاهمون معك، خلا لين يجوا يتفاهمون معك. قفطتك يا ولد، قفطتك انت اللي كسرتها. خلوا ما انا اللي بتفاهم معك. والله المدير بيجيك يا خازم ولد. قوي. يا براد لا تخليني احكك واطلع منك مارد والله. يلا يلا قدام. لا تحسب اني ما قفطتك يا ولد، لا تحسب اني ما قفطتك. يلا انا قافطه ترى، انا يسموني محمد تقموري. ادري تقمري ترقموري والله. والله ما ادري.